الظلم، انت مصنع زلم يا عراق وتدري نحب. السلام عليكم. شلونك حبيبي؟ شلون الصحة؟ قلبي عاد اقول لك شيء والله مستحي يعني كلش. عندك مطعم؟ عندك اي شيء؟ عندك؟ انا اريد اعيش، انا اخوك معوق. لا رحم الله والديك. ويا لا روح قل لي انت معوق، يا لا روح قل لي انت معوق، ما تقدر تسوي اي شيء، ما تقدر تشيل لك اي شغله، ما تقدر تفتح بسطيه، ما تقدر كل شيء تقدر. ايش عندك؟ انا يعني بدي بس اريد افتح لي بسطيه، افتح لي اي شيء، اعيش اهلي، انا وحيد اهلي. إيه؟ وانا ابوي متوفي. امكانيتي يعني كلش ضعيفة. ايه. وانا نفس ما تباعوا لي، يعني انا بديت بحياتي بس اريد اشتغل، يعني اتمنى بحياتي اوقف نفسك، اتمنى بحياتي بس اريد اقعد هاي القعدة تقعدها. هي الك. رحم الله والديك، انا هاي شوف هاي ابدي اياها. والله يعني صار لي 7 سنوات على هاي القعدة وما اقدر يعني امشي من هنا لهنا، ما اقدر اي شيء. تؤمر امر. خارج هي الك. رحم الله والديك حبيبي، بس انا ما اعرف يعني اكثر الناس انتقادات بكل شيء، انت معوق، ما تقدر تشتغل، ما تقدر تعين اهلك، ما تقدر كل شيء. عندك شيء ستي؟ ليش ولا معوق؟ ولا معوق. ما يا اروح له اقول اروح اريد اشتغل، اقول له انا اريد بس اريد اعيش وحتى اموت بس. هاي شوف هسه قدامك هسه بالقوة اريد احركها ماكو، ميته هسه قدامك هاي ميته. رحم الله والديك حبيبي، رحم الله والديك، على راسي حبيبي. والله ثانية ولا حاجي انا اقول له اريد من عندك مبلغ قليل حتى شنو افتح لي بسطيه، افتح لي اي شيء حتى اعيش، اجمع لي كم فلس حتى اسوي عملية لرجلي. اقدر اخذك وياي؟ وين؟ والله على هواء، على هواء. عارف على راس، على راس والله بكون لك ممنوع على راس. يلا يلا. وين اخذ السيارة وياي؟ على هواء. ولا راح ازحمكم شباب. منا فرق، ارجع ارجع اقف، ارجع ارجع جنة، ارجع هيك. منا ارجع هيك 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 روح هيك. منا يمك يمك اقف، ثانية واحدة حبيبي. تفاجئ تفاجئ تفاجئ. ثاني بوسة. شو قمت؟ ثاني بوسة. شو قمت؟ الغالي. ثاني بوسة حبيبي. حبيبي تمام. حبايب تعال. ثاني بوسة حبيبي. ترى هاي تجربة اجتماعية قاعد اسويها الغالي. بعد كاميرتي. شنو رد الفعل مالتك؟ شنو سويت هذا كله؟ بالعكس انا خدامك. بعد قلبي يعطيك الصحة والعافية. احنا هاي احنا اليوم اللي نشوفك هيك شيء لا يعني قلبنا يتأثر عليك. رحم الله والديك. انا هاي رسالة اريد اوصلها جميع اي شخص واحد معوق، شنو راح اسولف له؟ تحكي له. نطيح كلنا وابد ما نبيع هذا البلد، انت عشقنا بعد يا عراق وتدري.